هاد الوصفة ديال الدريات اللي عندهم العين، الدريات اللي عندهم السحر، الدريات اللي عندهم التابعة، الثقاف، العكوسات. هانتوما الدريات، هذا راه عود، هذا راه عود ديال واحد الشجرة، والشريف حسن العشاب هو مول هاد الوصفة. ولكن بإذن الله السميع العليم إلا بخرتي هاد العود، بخرتيه غير لمدة ديال 7 أيام، وديما كنحط لكم الوصفات في رمضان، وهذا من الأحسن تبخريه ليلة القدر، تبخريه نهار 21، 23، 25، 27، 29. مخيرة الدريات، هذه وصفة ديال الدريات، بلا ما يدخل شي واحد يبدا يعلق لي على هذا الشيء. وكنقول لك 1000 مرة، أنا كنحط الوصفات الشعبية وكنعالج الناس الشعبيين. إلا بغيت تحديني أنا سير حدي بعدا كاين مرتك وحدي ولادك، عا باش تجي حديني أنا، تعال حدي راسك، حدي تقبتك تا هو الأول، عا باش حديني أنا. ماشي عيب، سير حدي راسك هو الأول، تكون انت حادي راسك ناضي كناضي وجي حديني أنا، ماشي مشكل. هادي باش هادي ديروها في ريوسكم عدد ديال المعلقين. وأي واحد راه كيكون ناجح في أي عمل راه ضروري كيكونوا المنتقدين، وضروري كيكونوا دوك الحاسين الكابا، وكيكونوا دوك البرعازة. راه في أي domaine كاينين البرعازة راه كاينين، والحاسين الكابا راه كاينين. أي واحد كاين عنده هادشي، ماشي غير أنا. راه الناس أمراء وعندهم هاد المشاكل، ماشي غير أنا، أمراء وعندهم العديان. ها باش القضية ديروها في ريوسكم، ماشي غير أنا اللي عندي العديان، راه أي واحد عنده العديان. والعديان خلقهم الله، خلق العديان وخلق الصحاب. وقال لك واتقي شر من أحسنت إليه، اتقي شر من أحسنت إليه. راه أي واحد كدير فيه الخير كيرد لك بالعار، أي واحد كدير فيه الخير كيرد لك بالعار. وشحال من واحد درنا فيه الخير وردوا لنا بالعار. وهذا الشيء راه ماشي كيحبسنا ما نبقاوش نديروا الخير في الناس، ولا ما نبقاوش نتعاملوا مع الناس، ولا ما نوريهمش الوصفات. لا، هذا الشيء كيزيدنا يحفزني وكيزيدني نخدم كثر وكثر ونجتهد كثر وكثر باش هادوك الدوايا نسكتهم، نسكت ليهم فمهم، نسكت ليهم الحجرة باش يسقل ما يبقاش يدوي. وتا لا كنتي انت خويا غبارك وكتهضر وكتعلق وكتكتب، نوض سير دير علاش ترجع، نوض قلب على خدمة، نوض تخدم، سير تخدم اصاحبي. انت باقا امك كتعطيك 400 باش دير ال connexion وكتعلق، سير اصاحبي خدم على راسك. ولا باك كيضل يضرب في التماره في السواق ويجي يدور معاك انت وانت مراقد شاد المانطا وشاد الفراش، سير كون اصاحبي راجل وسير خدم على راسك. عاد باش تجي هضر معايا انا، وعاد باش تجي علق عليا انا، وعاد باش تقول اش بغيت تقول عليا انا، فهمتي؟ ماشي غنبداو نتعاطاو بحال العيالات دابا، هادي نبقاو نتعاطاو. كون راجل، اي واحد راه الحمار هو اللي راه دابا حتى حمار، الحمار هو اللي كيكتب التعاليق السلبية، كيبقى حمار، حمار هذاك، حمار، حمار يتعب حمار بودني. راه اي واحد كاتب تعاليق سلبية الشريف حسن العشاب كيقول انت حمار، عندك القرون، عندك الودنين، حمار، ماشي راجل. راجل ولا مرأة، كنتي مرأة حمارة، كنتي راجل حمار. اي واحد عنده تعاليق سلبية راه حمار هذاك. انا كنقولها لي منها. بغيتي اخويا شي حاجة عيط ليا، مالك عيط ليا مباشرة 06 64 21 21 25، عيط ليا ونتساب انا وياك الصباح، ما عندناش المشكل. 06 64 21 21 25، ما فيهاش العيب، ما فيهاش غرام ديال المشكل عندي. مرحبا سيدي، على ألف مرحبا، مع الراس والعين، ألف مرحبا. ها النمرة عندك، قيدها، قيد عليها الشريف حسن العشاب 06 64 21 21 25. وماشي انت دابا ما نمنعكش، دخل التعاليق وكتب اش بغيتي، كتب اش بغيتي، انا عاطيك الحرية، كتب اللي بغيتي، كتب اللي بغيتي. تحب راسك غادي راه ما غتغيرش فيا شعره وحده، ما تغيرش شي حاجة، ما تقدري، شوف ما عندك ما تقدي، ما عندك ما تصور، ما عندك ما تصور، فهمتي؟ وشي وحدين عارفين ريوسكم، ما عندكم ما تصوروا والو، ما عندكم ما تصوروا. كون على يقين تام والله لا صورتوا لي شي حاجة باذن الله، باذن الله السميع العليم. انما حنا كنحطوا وصفات لله في سبيل الله. المهم الدريات بخروا هاد العود راه زوين، بخروا هاد العود راه زوين، راه هاد شي وحدين راه نساوني اش غنقول لكم.